شلون تجيب خطط نادرة او خطط صعب نلقاهن، او حتى تسوي اي خطة ببالك انت تختارها بكيفك. كل الاشخاص اللي ينشرون خطط او يصنفون بال top ال division هم يسوون خطة خاصة بيهم ويختاروها بكيفهم، لا يدورون ولا يتعبون. فهسه انا اعلمك شلون تجيب اي خطة تريدها. بس قبل ما نبدي، بعد يوم مباراة برشلونة وريال مايوركا بالدوري الاسباني، فاللي يتوقع نتيجة المباراة صح يربح هذا الحساب اللي قدامكم بالصورة. فروح دز توقعك بالرابط اللي بال bio، اضغط على الرابط ودوس انضمام ودز توقعك هناك. لا تكتب بتعليقات، ما راح تفوز ولا راح اشوفه، دز هناك. فيلا وياكم كينج، ويلا خلينا نبدي. في البداية، رابط التحميل اللي راح نستعمله بهذا الفيديو راح تلقاه بالرابط اللي بال bio، اضغط على الرابط ودوس انضمام وحمل التطبيق وتعال كمل وياي الشرح. بالبداية، مثال انا اريد هاي الخطة ولازم الخطة موجودة ما محذوفة من اللعبة. ادخل البرنامج واضغط على مدير قاعدة البيانات واخلي التيشيرت بدال المراكز الخطة اللي اريدها، وها هي راح يطلع لنا الخطة اللي ردتها واجيبها من اللعبة بكل سهولة بدون ما تدوخ راسك او تتعب نفسك، وراح تلقى اي خطة موجودة ببالك حرفيا.